المصطفى. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من أحوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم محمد نور محمد نور، مديح زاد فينا سرور، مشي فينا بدرب النور. محمد نور محمد نور يا رسول الله، سلام عليك